السلام عليكم الكبيدات، كي درتو؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى اللي كيشوف هذا الفيديو ولا كيسمعو كنتمنى يكون في اتم الصحة والعافية يا ربي. جيتكم واحد الفيديو اللي هو زوين بزاف صراحة، صبحت عليه ما شاء الله. واحد الخبر اللي هو مفرح بزاف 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 ديال واحد السيدة دخلت عندي اللي عانات بزاف، عانات واحد المدة اللي طويلة بزاف، عانات من تشنج المهبلي، ما خلات طبيب، ما خلات gynéco، ما خلات ما خلات ما خلات ما دارت، حتى من غشاء البكاره. مشات دارت العملية باش تحل زعما هذا المشكل. ساعة كتصطدم بالواقع المر انها ما كان حتى شي علاج نهائيا، ولا غير خطره وحده نهائيا ما كاين والو. حتى الاسبوع ديالها ما كانش كيدخل، يعني مسكينه بقات في واحد المعاناة اللي بزاف بزاف بزاف. شنو نقول لكم، فكرت انها تقول لراجلها سير الله يسهل عليك، كل واحد يشد طريقه، ولكن هو راجلها كان باغيها ومتمسك بها الحمد لله. والحمد لله دخلت القناة ديالي، قالت والله حتى نجرب نشوف. هي شافت القناة مرة ماشي جوج، ولكن الصراحة ما زعماتش. هذا هو الخطا اللي كيديروه بزاف البنات، يعني الانسان من كيشوف شي فيديو ولا هذا خصو يزعم. شاف البنات تعالجوا بزاف البنات والحمد لله كاينين حالات شفاء بزاف، يعني خصو يزعم ويتوكل على الله. والتوكل على الله راه شي حاجة اللي مزيانه. الانسان شاف واحد الفيديو، شاف البنات الحمد لله يعني تشافاو من هذا التشنج المهبلي، وهذا خاصهم حتى هما يزعموا ويتوكلوا على الله وما يترددوش. وكنقول شحال من مرة في الفيديوهات ديالي، ما ترددوش البنات، اللي بغات تدخل تعالج تدخل، لانها غادي تعالج، هذه ما فيهاش شك نهائيا ولو ذره واحدة صغيرة ديال الشك. الحمد لله والشكر لله، بفضل الله سبحانه وتعالى وبفضل العلاج اللي كنعطيكم، العلاج مضمون 1,000,000%. وهاد السيدة الزوينة الظريفة تبارك الله ما شاء الله، شنو نقول لكم، واحد السيدة اللي مأدبة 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 ما شاء الله، واحد الاخلاق عاليه. سبحان الله، الناس د الشمال صراحة تعاملت معاهم كاملين الله يعمر ليهم الدار. الشماليات غزالات تبارك الله ما شاء الله، واحد الادب، واحد الاخلاق، واحد الصواب. الله يسهل عليها يا ربي. من هذا المنبر اللي كنقول لكم الله يسهل عليها والله يرزقها الذرية الصالحة يا سيدي يا ربي، ويطعم كل وحده ان شاء الله هاد الفرحة اللي فرحت اليوم هاد البنت، والعقبه المتشنجات كاملين بالفرحه وبزاف ديال الفرحة، بزاف ديال الفرحه. الحمد لله والشكر لله على كل حال. وكنتمنى ليها التوفيق في حياتها يا ربي، وانها تحقق كاع داكشي اللي بغات. واخا هي كان مسكينه الحلم ديالها انها تعالج، والحمد لله هي تعالجات، واخا ما كانتش مصدقه راسها صراحة، فرحانة بزاف، والله يكملها فرحتها يا ربي ويعطيها ما كتمنى يا سيدي يا ربي. والعقبال البنات كاملين يا ربي، واللي عندها شي هدف ولا شي حاجة زوينة في حياتها الله يكمل عليها والله يسهل عليها. وبالنسبة للبنات اللي عندهم هذا المشكل، دخلوا، ما تبقاوش تقولوا انا ري انا ري انا ما غاديش نتعالج، انا ري. وحده دخلت عندي قالت لي ما يمكنش، انا ما كنتخيلش راسي غنتعالج عن بعد، لانني اللي ما داروش بيا الاطباء وما داروش بيا. على انت اختي غديري opération؟ انت راه عندك مشكل نفسي غنحلوه لك بالتمارين النفسية والتمارين بالموسعات. صافي حسيب هادشي اللي كاين، والله يسهل على الجميع يا سيدي يا ربي.